شبيك قلقان؟ هذا المكان شو مقلوب اعدادية عبالك. قومي قومي خلينا نغير المطعم. لا، هذا رابع مطعم تجيبني إليه وانت عازمني على ريوق وهسه صار الغداء وما مستقرين. ما نغير. ما نغير المطعم، خلينا نغير اماكننا. تعالي اقعدي بمكاني. يلا تعالي اقعدي بمكاني. بابا انا اريد اصير طيب، اريد اصير حباب، اريد اصير خوش ولد. انت ليش ما تسمعين كلامي؟ زين هسه ايش راح نطلب؟ ما اعرف، انا راح اروح الحمام وانت طلبي. تمام. مساء الحب يا جرحي وكل الاحلام والاحساس، مساء الحزن يا فرحي ودمعي في عيون الناس. شنو؟ واو، شو تطلبين يا مستبدة؟ ستيك. ستيك؟ الويل لي. سلمتك بيد الله يا محملني أذية، يا ريت ما شفتك وجابك علي، وش راح يصير بيك هنا؟ يلا. حبيبي طلبتي؟ اي حبيبي، اجى ال waiter هنا بس حموشي جاء اخذه. ليش سوى ال waiter؟ ما قال شيء، قال مساء الحب والجمال يا مستبدة. خلاص حموشي دي يشوف شغله. راح وهيزت المغرق بالماء. هاي ملابس ال waiter، ايش سويتوا بي؟ ما يحتاجهم بعد تعين. وش معرفك انت؟ انا توسطت له، راح يداوم بالفتحة السادسة ان شاء الله. بارك الله بك. حبيبي حقك، انا اعصابي تعبانة، انا اريد اتغير، اريد اصير طيب، اريد اصير حباب، اريد اصير خوش ولد. وي وي هلاو، وياكم شوق ابو الفلوقات. شنو؟ اصور فلوقات ويا احلى البنات. بعد قل لها الله. احس ما راح تبقى ولا قطرة بدمي. طبعا راح انشفه. انا دا افوت منه ورجلي جابتني. لاجلك، وسبحان الله كل واحد يومه واجله. يا حلو، انت مرتبطة؟ لا لا ما مرتبطة، خذ راحتك. زين ما يصير اطلع وياكم بهذا الفلوق؟ لا مو فلوق، فلاج. لا فلوق ويشق حلوق. انت تحب كاظم الساهر؟ خاصة سلمتك بيد الله. حلو، انت جاي جاهز وصلت، دا تشوف هذا الترك لهناك؟ اي نعم. روح هناك هسه انا ادز لك اياها واشبع فلوق للصبح. وي وي سلمتك بيد الله يا محملني اذيه. حبيبي هذا وين راح؟ جاء رزق اعلان، راح يشتغل اعلان على المتر. تصوير؟ لا سحل. لا تشكو للناس جرحا انت صاحبه. هذا منو؟ هذا ال waiter اللي اخذه حموشي. انت ايش طلبتي؟ ستيك. بعد هذا العصير شنو؟ العفو استاذ، هذا العصير ضيافة المحل، بطلين عصير، هذا اللي بقى منهن لانه البطلين خلص عليهن حموشي. بعد الستيك وينه؟ الاستاذ يتاخر. ايش قد؟ 3 4 ساعة. ايش قد؟ نص ساعة. حموشي. ربع ساعة. جايات بالطريق استاذ. استاذ وصل الستيك. الزمن اللي كتب قصة بداية ناس كتب قصة نهايتنا. الزمن مثل ما جمع ناس تربيده فرقنا. ولد لقف. عجيب الكحلة ما ذابت على جفونك، وانا زلمة وذبت من نظرة عيونك. هذا يتحارش وزنه وقافيه، راح اقومها بفراجده وقع شكو بوذيه براسه. شكيت بيك بني مو حورية، وانا اتمنى سمعك اجمل اغنية. شعرك يذوب العليل، مهره هي تريد خيال واصيل. تريد خيال واصيل؟ لعدان اسرائيل اصيل. انا معذور اباوع واصفن هواية، واللي عنده هيك خدود هم يحتاج لمرايه. لا هذول ما يتعظون يا ولد، اني ما اريد اندار. من بيكم يحب كاظم الساهر؟ ابعد عني يا ابن الناس، خليني بمراري وروح. يعني انت سفله. ايه. سرسريه. ايه. ساقطين. وصلت. انتم ما عندكم خوات؟ لا. ما عندكم بنات خاله، بنات عمه؟ ايه. زين ما تخافون احد يتحارش بيهم؟ عندهم اخوان يبتلون بيهن. لك انتم ما تستحون تشوفون وحده قاعدة ويا واحد، بلكي اخوها، ابن عمها، خطيبها، رجلها، من تتحارشون بيها هو شنو موقفه؟ صار لك ساعة تشمر علينا، من انت؟ داني داني، ما تعرف من اني؟ بته بته، يعني من انت؟ شوف شوف، لك انا ضابط معروف. عمري ضابط وما ندري. نادي نادي، يعني اذا مو ضابط تتحارشون عادي. تنت تنت، ما تقول لي وين ذاب لقط انت؟ لفحه لفحه، جاي ارقم بذيك الصفحة. نوح نوح، نقدر نترخص ونروح؟ نقز نقز، لك اليوم تنكتلون وتنشمرون بالحجز. الله.